بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الموضوع بتاعنا إن شاء الله إزاي نقدر نحسب compressive strength باستعمال الجداول. والعنصر بتاعنا اللي بيعمل كنترول بين الشورت كولوم واللونج كولوم، الكرايتيريا بتتوقف على KL على R. فكل ما انت بتحسب الماكسيمم فاليو سواء في اي اتجاه X او Y، KL على R الماكسيمم بتدي لك مينيمم ستريس، وبناء عليه بتقدر بتخش بتحسب سواء LRFD او SD. يبقى how to use tables to get the same result as evaluated by calculation. طبعا ما زلنا في الجنرال باكلينج، لان اللوكال باكلينج بيعتمد على ان الشورت كولوم بيقسمه الى ستيفند وان ستيفند، وقصه طويله هتاخد وقت طويل في الامثله. المثال اللي احنا تعرضنا له المره اللي فاتت اللي هو اكزامبل 4-2 كان W14 في 74 A 992 ستيل، كان الارتفاع 20 قدم وهنجد from both sides. فبيقول لك compute compressive strength LRFD allowable compressive strength for asset. اول مرحله احنا كنا بنشيك العمود هو قصير ولا طويل عن طريق ان احنا بنحسب KL على R، وبناخد الماكسيمم فاليو بتاعت KL على R. اذا كانت KL متساويه في الاتجاهين زي الحال المساله بتاعتنا اللي قدام حضراتكم، انه هنجد من الناحيتين، يعني الكي بتساوي 1، فانت عندك الكي اللي في الاكس والكي اللي في الواي متساويين، يبقى العنصر المحدد دلوقتي اللي هو المقام اللي هو الار. ففي حاله الار اكس في القطاع 14 74 ومعظم القطاعات، فان الار واي هي الاقل، وبالتالي اسم الكي اللي على الار هتديك ماكسيمم فاليو. الباكلينج اذا القطاع قدام حضراتكم ان هو الاكس، طبعا الميجر اكس، والان بلين يعني المستوى الويب في البلين حضرتك باصص من هنا، فان الان بلين باكلينج في الحاله دي زي ما اتفقنا ان انت بتتخيل ان انت دايس على الكاميرا في النص الباكلينج عند الجزء ده عمودي على محور اكس، فالباكلينج في اتجاه الواي كده. لكن لو انت باصص على العمود وعايز تعمل اوت اوف بلين باكلينج، يعني جاي في وش المشاهد اذا كان القطعه كده اورينتد، فانت بتضغط بتضغط عمودي على الواي، فكأن الباكلينج يعني هيبقى ماشي في اتجاه الاكس. عندنا ال 74 جذر الاي على اف اي الفيلد كانت 113.43. نستعرض الخطوات اللي احنا عملناها المره اللي فاتت. دخلنا في الجدول اللي هو جدول 3 جدول 1-1، وجبنا الاي اكس والار واي والاي اكس واي، وقلنا ان البي افكتيف على الاي بتساوي باي سكويرد اي على كي ال تربيع. فحسبنا البي اي على الاي عشان نجيب الستريس، قلنا باي سكويرد اي على كي ال تربيع على الار اكس، فطلع هنا الستريس 180.43، والستريس في حاله الكي ال على الار في اتجاه الواي تربيع طلع 30. فقلنا خدنا الستريس الاقل اللي هو كان مرتبط بالماينر اكس، فقلنا اور كي ال على ار واي هو الكنترولينج فاكتور، وبالتالي رحنا داخلين الجدول بال96 77، فلقينا نفسنا في ناحيه الشورت كولم. طبقنا الايكويشن اللي هي كانت 0.658 اس اف يلد على الاف اي اللي هو اف اويلر او اف الاستيك مضروب في الاف يلد، وقدرنا نطلع القيمه اللي هي في السلايد اللي وراها زي ما حضراتكم شايفين. عايزين نطلع القيمه دي باستعمال الجدول، بس قال لك في استعمال الجدول هم لهم تكنيك معين، انه حاجه اسمها بيحول الكي اكس ال اكس الى ايكويفالنت كي واي ال واي. بيقول لك ايه السبب؟ الجداول اللي اتعمل عليها الكومبريسيف سترينث بتاع العمدان مبنيه على
المعاملات بتاع كي واي ال واي على الار واي. فالكنترولينج فاكتور لازم تقارب الاثنين، فهو بيستعمل التكنيك ده انه بيحول الكي اكس ال اكس الى ايكويفالنت كي واي ال واي. ازاي؟ هنشوف دلوقتي كي اكس بتاعنا كان 1 والال اكس كان 20، فده 20، والكي واي ال واي بيساوي 20، والار اكس 6.04 والار واي 2.48. فبيقول لك انا لو حولت كي اكس ال اكس لايكويفالنت كي واي ال واي، هتحط الاثنين مع بعض وتقسم الكي واي ال واي على الار واي، وهنا كي اكس ال اكس على الار اكس. فكأن الفيك بيسموها فيك كي واي ال واي اللي انا هخش بيها الجدول بتساوي الار واي، هتيجي هنا الكي اكس بتاعي بواحد والال اكس ب20 على الار اكس، وتنزل الار واي ما طلعت فوق كانها على الايه، هتنزل لتحت. يبقى معامل الار اكس على الار واي بيساوي 6.04 على 2.48. فبيقول لك انه الباكلينج في اتجاه الاكس الايكويفالنت بتاعه كمعامل كي واي ال واي اللي هقارنه بالاتجاه واي يطلع 8.21. بما ان انت شغال على الماكسيمم فاليو، يبقى ال 8.21 دي اقل من القيمه المناظره للكي واي ال واي اللي هي ال 20، وبالتالي اصبح الكنترول او الماينور دايركشن كنترول هو اللي بتستعمله في الديزاين. فبتاخد الكي واي ال واي على ار واي اللي هي ال 20 في 12 2.48%، بتروح داخل بيها الجدول. الجدول بتاعنا زي ما حضرتك شايفين اسمه تيبل 422، مكتوب عليه available critical stress، يعني ده بيحسب ستريس. دلوقتي الجزء ده احنا في الفيلد 50 كي اس اي. الاول حاجه عايز تجيب ال ار اف دي، المعامل بتاعك كي واي على ال واي اللي هو 96.77 اللي هو كي ال على الار. المعامل بتاعنا كي واي ال واي على الار واي كان طالع 96.77. فبتيجي عند الاف فيلد اللي هي ال 50، يبقى ده الجدول اللي انت هتشتغل عليه. وهتيجي عند الجزء الخاص بالكي ال على الار، الرقم بتاعي 96.77، فهو بين ال 96 وال 97. انا دلوقتي في ال ار اف دي اللي هو فاي كريتيكال اف كريتيكال، انا بين الرقمين دول، يبقى المعامل بتاعي 22.9 ناقص الفرق بين الاثنين دول هم 3، وانا 0.77 بين ال 96 و 97. يبقى هتاخد ال 3 تضربها في 77% في ماينس 1 وتجمع مع ال 22 و9. انت ابتديت من هنا بال 96، هديلك 22.67 بي اس اي. هاخد القيمه دي واضربها في المعامل بتاع الاريا عشان اجيب اللود اللي هو بتاع ال ار اف دي، اديني 494.18. طب عايز اجيب الاي اس دي، بعمل ايه؟ بروح بين ال 96 97، يبقى عندي رقم 15.3 و15، اطرح الفرق بين الاثنين عشان اجيب القيمه اللي هي هتقع بين ال 15 و3 وال 15. هنشوف السلايد اللي بعدها ان شاء الله، هنصلحها الى كي ال على ار واي اللي 96 97 نفس اهي بين ال 15 30 وال 15. يبقى الاستريس في حاله الاسد هو 15.3 ناقص الفرق بين القيمتين اللي هم 3 على 1 اللي هو بين 96 97 في 77% اهي. يبقى عندي 15.06 ده الفاليو اللي هي تمثل اف كريتيكال على المعامل بتاع الاي اس دي 1.67. هاخد القيمه بتاعت الاستريس اضربها في مساحه القطاع اللي هي 21.8 تديني ابروكسيمتلي 329، ودي مقاربه للارقام اللي احنا طلعناها في المره
اللي فاتت. ادي 329 وادي 495. هي 494 18% مدخلين عناصر تقريبية. المسألة دي اتكلمنا فيها عن الايكويفالنت بتاع الكي اكس ال اكس على ار اكس، ان انت بتحوله الى ايكويفالنت فاليو تقدر تخش بيها في الجدول. مش باينه في المساله دي لان اللي انت دخلت في المساله ككي واي ال واي على ار واي عشان الماينور اكس كنترول في الديفليكشن. لكن ان شاء الله المساله اللي بعدها بيتحكم في البريسنج بحيث ان هو يخلي كي اكس ال اكس على ار اكس هي الكنترولينج فاكتور. ان شاء الله نتابع ونشوف مع بعض المره الجايه. اشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.